اخوان عليكم والله شنو موضوع التاهوات؟ الان موضوع التاهوات عالق، تاهو العز لله، تاهو العز الشتافي. هسه هذا الجديد نزل لنا تاهو العز الشتافي. اخويا العباية شلونها؟ ما عليها تاهو؟ ما تستاهل تاهو العباية؟ خرب. هسه شو احكي والله، شو اسولف؟ زين تاهو العز الشتافي شلون؟ الشتافي طلع تاهوات، فهموني يا جماعة، انا افهم، تاهو والعز الشتافي، شتافاتنا تقطعت ما جبنا التاهو، بس فهموني شلون الشتافي طلع تاهو؟ انا اريد افهم هاي، اريد واحد يجي يفهمني تاهو والعز الشتافي. بس هو تاهو مو العز الشتافي، تاهو والعز غير شغله ثانية، بس احنا نمشيها بالشتاف. ليش؟ لان زحمة من العالم. تحياتي. اخو عمري عامرة ان شاء الله يوم تجي كلاس العز المن عافية.